قول الحق هم فيها خالدون طمأننا على أننا لا نفوت النعمة. وإذا كنا خالدين في النعيم فلماذا لا نقارن زمن تقييد التكليف، والتكليف زمنه محدود بعمر الإنسان في الأرض، ليأخذ نعيما غير محدود في لقاء ربه في الجنة الآخرة. كل عملية في الحياة تأخذ تعب زمن يسير لتعطي راحة زمن أكبر. فإذا كان التكليف في هذه الحياة يكلفني حينما أبلغ سن الرشد أو سن التكليف، وبعد ذلك أظل مكلفا طيلة عمري في متوسط الأعمار 65 لآخذ شيئا من نعيم أبدي لا نهاية لزمانه ولا نهاية لإمتاعه، ماذا يكون الموقف؟ إنها إذن تجارة رابحة. يبقى قول الله هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله واليوم الآخر، لأن التجارة معناها أن تشتري شيئا بثمن بسيط ثم تبيعه بثمن أوفى. الحق سبحانه وتعالى حينما عرض قضية النفاق بعد قضية الإيمان وقضية الكفر ضرب لنا مثلين، مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، أو مثل آخر أو كصيب من السماء. حين يضرب الله الأمثال للناس الكافرون واليهود والمنافقون يحاولون أن يقيموا ضجة، وخاصة بعد أن ضرب الله المثل بأشياء هي في نظرنا ضعيفة، لا أقول حقيرة، هي في نظرنا بالمقياس الحجمي الكمي ضعيفة، كالذباب وكالعنكبوت وكالبعوضة. حينما قال الله إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، جاب الشيء الضعيف القوي وجاب اجتماعهم، يعني اجتماعهم كلهم ما يجيبش هذا الايه الضعيف. ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. ونترك مسألة الخلق، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. جرب وهات طبقا من عسل ودع ذبابة تقترب عليه لتغمس خرطومها وتأخذ شيء لا يقاس بمقياس الموازين ثم تطير، أتستطيع أن تسترد من الذبابة ما أخذته من الله؟ وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب، أهو ده الذباب الضعيف، ضعف الطالب والمطلوب. يبقى معنى ذلك أنه ضعف العابد الذين يعبدون من دون الله وضعف المعبود، وهم نظروا إلى الذباب على أنه ضعيف. طب الله يريد أن يضرب المثل بالضعف، فلماذا تستنكرون أن يأتي الله بالذباب الضعيف؟ هو المثل جاي عشان يدي قوة؟ ده المثل جاي علشان يدي ضعف. يبقى غبائهم أراد أن ينقض المثل. نقول له لا، أنت ما فهمتش، فيه فرق بين الممثل به والغرض من المثل. الغرض من المثل توهين العابد والمعبود بغير الله. إذن فما دام الغرض التهوين فكلما كان ضرب المثل بالأضعف كان هو الأقوى في البيان، وما دام هو اللي يبقى أقوى في البيان يبقى أنت ما فهمتش وذهبت فقط إلى الممثل به ولم تدري لماذا ضرب المثل. وأيضا حينما قال أيضا مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهى البيوت لبيت العنكبوت.
أراد الله أن يرد على هؤلاء غباءهم، وأن يقول لهم افرقوا بين الممثل به وبين الغرض من المثل. فإذا كان الغرض من المثل تهوين الشأن فلا يمكن أن يؤدي ذلك إلا إن جئنا بشيء ضعيف. إذن فمجيئنا بالضعيف في هذا هو عين القوة في ضرب المثل. ولماذا تحتقرون البعوضة والذبابة والعنكبوت؟ ليه؟ طب ده كان يجب انكم انتم ما تحقروش دي، هي ضعيفة في نظركم، ولكن الضعف والضآلة وقلة الحجم هذا يثبت عظمة الخالق. لماذا؟ قال لك احنا كبشر لما كنا نشوف الساعة زمان كانت الساعة قد كده، لأن الآلات ما كانتش تستطيع انها تعمل اشياء دقيقة، وبعدين كل ما ترقى الزمن يوم تبقى الآلات ايه؟ أدق. وبعدين عملوا الساعة لحد ما عملوا ساعة في فص خاتم. دي ارتقاء في الصنعة ولا لا؟ لأنك ساعة تصنع الساعة في فص خاتم معناها أنك استطعت أن تصنع الأجهزة المديرة لساعة بيج بن في هذا الحجم البسيط. يبقى ده قوة ايه؟ قوة صانع. كنا زمان لما نشوف الراديو كان قد النورك، وبعدين ارتقت الصنعة. إذن فكلما ارتقت الصنعة احتاجت إلى دقة تناول. دقة التناول دي بتجمع في الساعة الصغيرة دي أو في المسجل الصغير ما كان في المسجل الايه؟ الكبير. إذن فعظمة الخلق تتأتى من جهتين، إما في ضخامة الكم ضخامة تخرج عن المعتاد، وإما في ضآلة الكم ضآلة تخرج عن المعتاد. ولذلك لما يجي واحد مثلا يعمل لك ساعة القطر بتاعها مترين تقول يا سلام ايه القوة دي، وبعدين يعمل لك ساعة في فص خاتم. دي قدرة استوعبت من النهاية، ودي قدرة استوعبت من الايه؟ من البداية. فلو كنتم منصفين لما حقرتم الذباب ولا ما حقرتم البعوض ولا ما حقرتم العنكبوت، لأن الذبابة أو البعوضة فيها كل الأجهزة التي في الفيل وتزيد شيئين. فكان يجب أنكم كنتوا تقفوا عن دي وتقولوا كيف؟ أروني في النملة أو في الذرة وفي البعوضة الصغيرة اللي أصغر من ده أروني جهازها الهضمي، أروني جهازها الدموي، أروني جهازها التنفسي، أروني جهازها البولي، أروني جهازها التناسلي، في أي شيء وجد وعلى أي مقدار كون. تلك عظمة ما بعدها عظمة. إذن فالذين استهزأوا وسخروا وقالوا أما يستحي رب محمد أن يضرب المثل بالذباب والبعوض، أراد الله أن يردهم فقال إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. اوعوا تفهموا ما فوقها يعني أكبر منه، لأن لما أقول بعوضة فأكبر منها هم ما بينعوش أو ما بينقضوش الأكبر، ده بينعوا إيه؟ بينعوا الأصغر. لما تيجي تشوف فما فوقها أي فما فوقها في فما فوقها في الصغر. فما فوقها في إيه؟ في الأمر المتعجب منه، في الأمر المتعجب منه. تيجي مثلا يقول لك يا أخي أنت عطفت على العدو، تقوم تقول له أنا عطفت على عدوي وأحسنت إليه ومش عارف إيه وأحسن إلى من فوقه أي في العداوة. مش كده ولا لا؟ يبقى ما فوقه في إيه؟ في العداوة. يبقى هنا ما فوقه في إيه؟ أي في الصغر الذي تنقدونه. يبقى إذن عبارات القرآن لازم ناخدها بمعطيات الإيه؟ بمعطيات السياق اللي موجود فيه القرآن. طيب إن الله لا يستحي، ما هم قالوا أما يستحي رب محمد أن يضرب المثل بكذا وكذا وكذا وكذا. إن الله لا يستحي. الحق سبحانه وتعالى حينما
يصف نفسه بصفة أو يسمي نفسه اسما نقول دي أسماء الله أو صفات الله. إنما حين يسند له فعلا ما تشتقش أنت منه اسم. يعني بيقول ويمكرون ويمكر الله، بس أنت ما تقولش الماكر، ليس من أسمائه الماكر. فيه فرق بين أن يفعل وبين أن يسمى به. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا إيه؟ وما يشعرون. الآية اللي بتقول وهو خادعهم، تقدر تقول الله الخادع؟ يبقى خد بالك أن الله إذا سمى نفسه اسما أو وصف نفسه صفة جرت مجرى الاسم كما في الأسماء الحسنى فأنت توقيف هنا. لكن إذا ما جاء بفعل يفعله ما تشتقش أنت منه اسم له، وأوقفه عند الفعل لجواز أن يكون المشاكلة. لما نقول ويمكرون ويمكر الله، يمكن هو المكر إيه؟ ما معنى المكر؟ المكر بدك تخدع واحد وتبيت له شيء فوق مستوى فكره، مش كده؟ قال لهم والله ان كنتوا هتمكروا على قد عقلكم يبقى مكركم بالنسبه لمكر الله يعني بسيط، يبقى ده اسمه مشاكله بس، انما ما سميش ربنا الايه؟ المكر. لما يقول ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا، هذا نفي، هذا نفي. لا ينفى شيء عن الله بشيء مخصوص إلا إذا كان المقابل يثبت له. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، يبقى إذا معنى ذلك أنه إيه؟ يستحي أن يضرب غير ذلك. أنت تقول أنا لا أستحي أن أصنع هذا الشيء، تبقى معنى ذلك أنك إيه؟ تستحي أن تصنع غيره. نقول له كيف ينسب ذلك إلى الله؟ ما هو الاستحياء؟ الاستحياء انفعال نفسي قسري. معنى انفعال نفسي قسري يعني ايه؟ يعني مش تبع هواك تقول انا عايز استحي ولا مش عايز استحي. يعني الاستحياء ده ما هوش ايه؟ مش عمليه انت تعملها، ده هي كده حاجه تيجي ايه؟ قسريه كده، وهي تغير في البنيه عند خوف ما يعاب عليه او يذم. يجي التغيير كده بذاته، مش انت تقول يلا اما استحي، لا، التغيير يجي كده ايه؟ لذاته عند خوف ما يذم عليه الانسان. ولذلك شوفوا الحق لما عرضها في بنت شعيب، شعيب بعت بنته علشان تجيب موسى علشان يديه اجر ما سقى، مش كده؟ جاءته، من اللي جت لمين؟ لموسى. قال جاءته تمشي على استحياء، يعني صعب عليها او انها جايه تناديله وهي فتاه وهو مثلا شاب. العمليه دي عامله عندها ايه؟ يبقى مش فيه قحه، مش فيه ايه؟ تبجح. وما دام يجي الاستحياء يبقى فيه ملكات في النفس قسريه تقول ان العمل ده برضه ما كانش صح. يبقى الاستحياء هو تغير في البنيه الانسانيه قسري، مش بخطرك. يعتري المرء عند خوف ما يذم او يعاب عليه. فيه اشياء لو نظرنا اليها لوجدنا مثلا التشريع بيجي لنا في اشياء يقول لي ما تعملش دي، ما تعملش دي، ما تعملش دي. في ناس قال لك والله لو لم يحرمها الله لاستحى الانسان ان يفعلها. لو لم يحرمها الله لاستحى الانسان ان يفعلها. ولذلك جه الراجل العارف بالله قال ايه؟ قال انا تركت المعاصي 40 سنة مروءة. تركت المعاصي 40 سنة مروءة، يعني لأنها ما يصحش إن الواحد إيه؟ ثم أدركني الإيمان.
يعني بعدين ابتدأت اعملها علشان الايمان قال لي ما تعملهاش، انما هي ايه. وبعدين قال واحد تاني يقول ايه مثلا، يقول لك رأيت المعاصي نزالة، رأيت المعاصي نزالة فتركتها حتى استحالت عبادة، تحولت عبادة، انما هي في ذاتها ايه، هي في ذاتها نزالة. يعني لو لما كانش ربنا حرمها كان يجب على الانسان. اذا دل ذلك على ان في النفس البشرية ملكات، هذه الملكات ان جاءت ملكة لتحقق شهوة تيجي ملكة تانية تقول لها لا. ولذلك لما تيجي تقرا القرآن تقوم تخرج منها بهذه النتيجة. مثلا ابني آدم إذ قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر، قال إيه؟ لأقتلنك. كيف يتقبل قربانك وقرباني أنا لا يتقبل؟ لأقتلنك، غباء. طب أنت بتقول ما دام تقبل، اللي قبله مين؟ طب هو ماله ده ذنبه إيه بقى؟ مالوش ذنب بقى. فشوف الرد الجميل، قال له إنما يتقبل الله من الايه؟ من المتقين. انما يتقبل الله من خلاص. قال له انا هقتلك. قال له لئن بسطت الي يدك لتقتلني ما انا بباسط يدي اليك لايه؟ لاقتلك اني اخاف الله ايه؟ شوف بقى المقابل اللي عايز يقتل، قال فطوعت له نفسه قتل اخيه فقتله. طوعت يعني ايه؟ ده دليل على ان فيه معارك نفسيه قامت، فيه معارك نفسيه قامت، اقتل ما تقتلش، اقتل ما تقتلش، اقتل ما تقتلش، وبعدين طوعت. هيبقى كان فيه صراع ولا ما فيش فيه صراع؟ حتى من الذي انحرف عن المنهج، حتى من الذي لم يتقبل منه الله قربانا. كلمه فطوعت له نفسه قتل اخيه تدل على ايه؟ على ان فيه ملكات ذاتيه. هذه الملكات الذاتيه ان ملكه راحت تنفذك ناحيه المعصيه، ملكه تانيه تنبه. ولذلك تجد في الناس الصالحين او الوارثين شيء من النبوه، اذا هموا بجريمه يتصاعدون فيها الى الاقل. اذا هموا بجريمه يتصاعدون فيها الى ايه؟ الى الاقل. مثلا اخوة يوسف دول اسباط، دول ايه؟ اسباط. طيب وبعدين قالوا ليوسف واخوه ايه؟ احب الى ابينا منا ونحن ايه؟ عصبة. برضو الغفلة جابت الحيثية ضدهم. نحن عصبة يعني جماعة أقوياء وبننفع وإحنا اللي بنعمل لابونا وإحنا اللي كذا. طب ما هو ده عين السبب الذي من أجله أحب يوسف، لأنكم بقيتوا كويسين وأقوياء، والأب دائما قلبه مع الضعيف اللي لسه ما يعرفش حاجة. أنتوا جبتوا الحيثية اللي ضدكم. أهي نحن عصبة ديا أنا أقوياء وإلى آخره، هي دي الحيثية. ليه؟ لأن العيل الصغير، الطفل الصغير ابن الراجل ينظر إليه على أنه أقصر حياة معه من أولاده جميعا. مش كده ولا لا؟ وهو ده اللي يعني محتاج. فأنتم جبتم الحيثية اللي إيه؟ اللي ضدكم. أهي ونحن عصبة دي هي اللي خلته لا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا من. قالوا هم الصغيرين اللي ما لهمش حول، ما لهمش طول، ما دخلوش لسه في العصبية، ما عمل كل دي إلى أسباب. يبقى أنتم جبتم الإيه؟ الحجة. طب قالوا إيه؟ اقتلوا يوسف. اقتلوا إيه؟ يوسف. هم اللي قالوا اقتلوا يوسف. وبعدين بقى اشوف بقى الملكات الخيرة، او اطرحوه ارضا، بلاش قتل يعني، يبقى ترقوا الى ناحية ايه؟ او اطرحوه ايه؟ يخلو لكم وجه ابيكم. ولما تمكنوا منه عملوا ايه؟ قال له القوه في غيابات الجب. شوف يلتقطه بعض السيارة. برضو دبروا له مسألة ايه؟ مسألة النجاة. إذا فدائما عنصر الخير يجي النفس تنفعل، فلما تنفعل النفس يقوم ايه؟ يقول بطاقتها الغضبية
وبعدين الملكه الثانيه ايه؟ تعدل له الكف. والله ان قابلت فلان ده لضربه بالسكين، وبعدين يسكت كده، ولا اضربه قلمين، ولا اشتمه، ولا يبقى ده دليل على ايه؟ على ان في عنصر خير. والشرير يتصاعد الى الجريمه، الشرير يتصاعد الى الايه؟ الى الجريمه. هنا بقى ما دام الاستحياء تغير وانكسار، يعتري المرء حينما يفعل شيئا يعاب عليه او يخافه. نقول له طيب دي بالنسبه لله تيجي ازاي؟ ده معنى يعاب عليه او يخافه، يبقى اكن في قانون معمول، ودي عيب ودي غير عيب. طب مين اللي هيعمل لربنا قانون يقول له ده عيب وده مش عيب؟ يبقى اذا الاستحياء بمعناه الحقيقي لا يتأتى. انما لما قالوا اما يستحي رب محمد، قال لهم لا يا سيدي انا مش هستحي. يبقى انا لا اترك ضرب المثل، لان غباءكم ما يسيطرش عليا ويخليني اخرج عن القصد المراد به تحقير معبوداتكم، ولازم اجيب اتفه شيء في نظركم. ده كان يجب ان كنتوا تفهموا انكم حينما نقدتم اني اتيت بالذباب وبالعنكبوت وبالبعوض، تفهموا من دي ان ذلك شده تحقير لكم على فهمكم، وان كان في الواقع هي ليست ايه؟ ليست حقيره، لانها خلق الله، وخلق الله بصنعته الدقيقه المحكمه، فللانسان ان ياخذ منها عبره تعلي قدرها على مقدار من حط مقدارها. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا. كلمة ساعة ما تقول يضرب مثلا، كلمة الضرب دي احنا نفهم منها ايه؟ مش كده ولا لا؟ طيب وبعدين توسع فيها، فقال لك على النقود مثلا ضربت، كنت تقروا زمان ايه؟ ضربت في ايه؟ في مصر. لأن لما كانوا يصكوها في القالب زمان، يعملوا ايه؟ يضربوها كده. ليه بيضربوها الضربه دي ويسكوها كده؟ علشان تبقى معترف بيها وتنتشر وتسير في الناس. اذا الضرب ده لون من الاعتماد، لون من الايه؟ من الاعتماد. والضرب ايضا بعد ان يعطيك الاعتماد هينشا من اعتماده ان يسير في الناس، يبقى معترف به، يعني مش مزيف. طيب ما دام هيبقى بالشكل ده ويبقى يسير، ربنا جعل الضرب في الارض اللي هو السير فيه، واخرون يضربون في الايه؟ يبتغون من ايه؟ من فضل الله. وكلمه يضربون في الارض يعني يسيرون فيها بقوه بحيث تضرب اقدامهم الارض بقوه، ولذلك يقول امشوا في مناكبها وكلوا ايه؟ كلوا من رزقها. يبقى هذا الضرب في الايه؟ في الارض. ضرب المثل معناه ان ياتي بمثل يبين الممثل به بيانا دقيقا مناسبا له، بحيث يشيع على الالسنه، ولذلك يقول لك الامثال الايه؟ الامثال الشارده. الامثال دي كانت باب عند العرب، كنا تعرضنا لها مرة وقلنا ان حادثة تحصل وبعد ذلك يقال فيها كلام موجز يضمن معنى الحادثة بلطف، فنأتي لكل حال مماثلة لهذه الحادثة ونقول ده مثل ونضرب المثل. وضربنا المثل بما وراءك يا عصام، او ابدى المخض عن الزبد. احنا كانوا العرب يعملوا ايه؟ يضعون اللبن في قربة، وبعدين بعد ما يضعوه في القربة بدال ما كانوا يضعوه في الاواني الفخار زي ما بنعمل احنا، وبعدين يجوا يستخلصوا الزبد منه وبعدين اللبن اللي يعملوا منه جبنه، يقوموا يقعدوا في ساعتها ايه؟ يخضوا القربة، يقعدوا يخضوها فينعزل اللبن وتنعزل الايه؟ الزبده. ثم لما الست من دول او الخادم او العبد يقعد يمخض كده وبعدين يطلع الزبده في جانب واللبن في جانب، يقول ايه؟ ابدى المخض عن الزبده. ما هو بيمخض عشان ايه؟ عشان يطلع الزبده.
يبقى اذا العمل جاب نتيجه ولا لا؟ فيه مره اللبن يكون مقوف، يقعد يا عيني يرق في القربه وبعدين يجي يفتحها ما يلاقيش الايه؟ الزبده جت، يقول تعب راح بايه؟ ببلاش. فلما تقول ابدى المخض عن الزبد ده مثل، دي اول من قالت ان قالها القادم لسيده، قال له ما صنعت؟ قال ابدى المخض عن الزبد، يعني خلاص العمليه جبنا منها زبده. اصبح مثلا يضرب لكل عمل مفيد. التلميذ بقى لما يجتهد كده وينجح يوم ابوه يقول له ابدى المخض عن الزبد. اي تاجر يعمل مش عارف ايه يقول له ابدى المخض عن الايه؟ عن الزبد. يبقى ضرب المثل ان تاتي بمثل اشتهر في شيء وتطبقه على حاله حدثت لك ليتضح ذلك. والى لقاء اخر ان شاء الله.